Entre le match تاع Ligue des Champions والماتش تاع ال Coupe تاع اليوم, qu'est-ce qui a fait la différence? Ce qui a fait la différence اللي CSS استخلصوا العبره من الماتش بتاع ال Champions League comme il faut. ما تخمروش مع الجمهور. ولا مش ما تخمروش، ما ضيعوش peut-être ال concentration، خاطر ماركاو اليوم كيما ريتو، اليوم ماركاو في ال première mi-temps ومن بعد ils étaient bien en place، عملوا لنا برشا مشاكل، surtout احنا surtout le plan offensif ما لقيناش كيفاش باش نتعداو ال bloc نتاعهم. ما هذا ما يعنيش اللي عملنا des occasions، كان ينجم يكون الماتش وجهه. الماتش اللي était plus équilibré que الماتش تاع ال Ligue des Champions. Voilà، الماتش تلعب على des détails، على des fautes احنا عملناهم. Fautes de placement تاع جورات ما تلعبش مع بعضها فرد بلاصه، مش مستانسين يلعبوا مع بعضهم. Voilà، نجم يكون البينالتي الاولى، بوبا ومحمد علي مش مستانسين يقفوا مع بعضهم. Voilà، تحس اللي اليوم ما فماش les automatismes، صعيب خاطر في niveau هذا تريناو كل يوم، كل واحد يعرف ما هو ما عليه، mais y avait un manque de communication نجم نقول، خاطر في اكسيون كيف هكاك في باش واحد يكلم صاحبه باش يصلح له ال placement نتاعو، peut-être ما كانش تكون بينالتي، ما كانش نوصل للمشكله هذيك. بعد البينالتي اللي ماركيتها CSS ولاو plus sûrs من رواحهم، عملوا لنا برشا مشاكل، عملوا un bloc bas، سكروا comme il faut، لعبوا على ال contre. الغلطه الثانيه نتاعنا الماركيو، c'est normal، un match de coupe، وقت اللي ترمي روحك القدام اكيد باش تخلي des espaces، surtout الجوارات كيما فخر الدين اللي ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، يعني voilà، surtout زوز بونتوات على اليسار بتاع défense تاع l'Espérance، على اليمين l'attaque تاع CSS. Surtout voilà، surtout لقى l'espace، خاطر ال mi-temps الاول ال bloc نتاعنا était très en place، متفاهمين، ما خليناش les espaces. Deuxième mi-temps في اخر الوقت، c'est normal وحنا مقدمين، لقى l'espace اللي هو جرى فيه وماركاو البونت الثاني. من بعد 2-0، مازالوا 5 دقائق، وقتها صعيب ياسر. مع هذا ماركينا بونت، ولكن كما قلت لك، en général ال CSS استخلصوا العبره من الماتش نتاع ال Champions League. خالد، اليوم المطر فرحت بالناس الكل وحسيتنا كوننا في البرازيل، معناها سخانه ومطر، حسينا انا في تونس في البرازيل. كيف كيف، حتى ال rythme نتاع الكوره والجو هو بيدو. لا، مازلنا. قلقت المطر شويه ظهر لي، اللي سمعت مش lissé comme il faut، وحكايات قلقت برشا حتى في les appuis. صحيح، لا تقلق. انا جاتني في وقت الموقات ولات الكره elle fuse، صعيب ال contrôle، يصعب شويه، surtout على les attaquants، وقت اللي تحب تعطيه passe في ال profondeur واللي هو ما خلطش عليه تي هذيك الكره. De toute façon، كيما قلت لك، CSS ما سرقوش الربح نتاعهم، يستحقوه. احنا saison طويله، فما تعب sur le plan mental surtout، فهمت؟ عام طويل ياسر ما بين Champions League، championnat، كل joueur والظروف نتاعهم، هذه لازم العباد يعرفوهم. فما اللي fin de contrat، فما اللي صح، فما اللي مازال، هذوما برشا عوامل اللي نجم يكونوا يقلقوا surtout في fin saison. شنو نقول لك؟ وانت ال contrat والظروف تاعك كيفاش؟ غامضه. مازالت غامضه؟ مازالت غامضه. ما فماش طاولة حوار؟ مازلت ما حكيتش معاهم؟ مازال ما فما حتى شيء. Façon بالنسبه لي انا فما une possibilité؟ فما قالوا لك نحكيو بعد ال coupe؟ فما ديما ال possibilité موجوده، mais officiellement مازال ما فما حتى شيء. Officiellement le 30 جوان ما عندكش équipe، ما عندكش contrat مع l'Espérance؟ Officiellement لحد الان ما فما حتى شيء، من بعد le فما بوادر خالد، بالحق باش نكونوا مع l'Espérance، oui. لا، فما. Peut-être لا. لو كان مش مع l'Espérance اكيد باش يكون ailleurs. في تونس؟ ممكن. الخليج؟ لا، ممكن، يعني ما زلت ما نعرفش exactement الوجهه شكون لوين بالضبط. بالنسبه لي انا ال priorité l'Espérance، ومن بعد كان مش Espérance تولي حاجه اخرى اكيد، باش نشوف وين au moins باش نلعب les 2 ولا 3 ans اللي مازالوا لي. على كل ال période اللي عديتها في l'Espérance expérience حلوه برشا، واكيد يعني بالنسبه لي انا كخالد مولي هزت لي برشا ال carrière نتاعي، عملت لي. Palmarès. Palmarès حلو برشا، surtout بال Champions League، trois championnats، حاجة مهمة ياسر. بالمناسبة نحب نشكر اصحابي الكل اللي رحبوا بيا من نهار الاول اللي جيت فيه l'Espérance. نحب نشكر الناس الكل بصراحه، من البواب حتى les entraîneurs ورئيس الجمعيه. هذا discours تاع واحد خارج خالد، مش تاع. Tout est possible، tout est possible، فهمتني؟ على الكل باش نقعد ولا باش نمشي، هذه ماهيش مشكلة بالنسبة لي انا. على الكل لازمني نقول لك اللي في قلبي ونحس به. نشكر الناس الكل في l'Espérance اللي عاونوني، حتى اللي ما عاونونيش، على خاطر grâce اللي العباد اللي كانوا يعملوا فيك في les critiques ولا هو ديما انا نحاول باش نقدم. هذيك هو ال carrière نتاع joueur، لهنا غاديك l'essentiel. انا بالنسبة لي انا راضي على روحي، ان شاء الله زاد العائلة الترجيه الكل تكون satisfaits بال période اللي عديتها مع l'Espérance. عايشك يا خالد.